جهز لحالك، رتب لي وضعيتك، جهز لحالك عزيزي. الطالب يلحق، خلي قلبك قوي وخلي رجليك تعينك. وهاي الابطال بعدها ما طالعه، شوفها، هاي شوفها، راح اشوفك هذا الموسم شيء ما شايفه كل حياتك. وعلي هذا النيشان ما مر عليك. رتب لي وضعيتك عزيزي، رتب لي وضعيتك وجهز لحالك، جهز لي وضعيتك عزيزي. راح اسوي لك حركة تاكسي بلاور. تعي جهز لي وضعيتك عزيزي، جهز لي اياها على 513 على قول ذلك. حلم حياتك تسوي لك هيك عدد اللي ببالي. وعلي صلى الله على محمد 72 مخلف و30 من شهر 11، وذن 4 منوكسات ليزرية، عيون ليزرية عمي. إذا رجلك تعينك. وهاي الأبطال نياشينة، هاي هاي توهم خرطة ترى قاعدة وين راح تقعد. جهز لحالك بشهر 11، إذا ما سوى لك حركة السيكي سيكي والفيكي فيكي سهلة ما نخلص. وعلى ما نخلص طيور شوف، بس العدد اللي هو هم مو حلو. هاي صلى على محمد وآل محمد، هاي صلى على محمد وآل محمد. شوفها ان شاء الله والداية جوا نزلتها بالطابق الاول، هم بيها 60 50 ما عدا ما حاسبها. صلى على محمد وآل محمد. جهز لحالك، جهز لحالك وقوي قلبك. مشيني.